سعد الله أوقاتكم بكل خير، يا هلا وسهلا. اليوم بتكلم عن موضوع مهم وما عمري شفت أحد متطرق له، وزمان كنا نسمع كلام القهاوي هذا. ولما صادفتني هذه المشكلة صراحة تذكرت الكلام اللي كنت أسمعه. المشكلة هي إن أنت مثلا لما تشتري عود بعد فترة سنة أو سنتين ممكن يتغير صوته، ممكن يصير فيه شيء لا سمح الله يتغير. فدايما كنا نسمع إذا تغير العود صعب، مو زي الكمان ممكن تعالج. ما أدري هذا الكلام كنت تسمعه أو لا، وحتى ما كنا نعرف ليش. يعني دائما ممكن مرت عليكم تطفش تقوم تبيع العود. قبل كم يوم كنت أسولف مع أحد الأصدقاء وصارت له نفس مشكلتي وباع عوده، فقلت لازم أسوي هذا الفيديو. فبنتكلم عن هذه المشكلة اللي ممكن تخليك أنت تبيع. طيب، المشكلة هي أنت تشتري آلة وبعد فترة من الزمن يبدأ صوتها يتغير. وش الأشياء اللي ممكن تسبب هذه التغيرات؟ طبعا إذا استثنينا موضوع الأوتار أنك حطيت نوع ما هو مناسب، واستثنينا موضوع أن العود تعرض لرطوبة أو مشاكل، يعني مثلا زي حالتي أنا، يعني هذا العود فصلت 2022 نهاية السنة، أواخر 23 صارت لي مشكلة غريبة. كنت أحس في ارتفاع شوي في الدوس، بس أنا عادة متعود ما أروح أنزل الدعسة إلا إذا مثلا حسيتها إما متعبة أو مثلا لما يكون الوتر فاضي صوت ولما تضغط يضعف. فهذا الشيء كان بالنسبة لي هو المقياس. فكنت أشوف ما في ضعف لما أضغط على الوتر، بس حنية العود قلت، نشف صوت العود شوي، صار متعب. غيرت الأوتار. طبعا أنا عندي عواد واجد فما استخدمه بزيادة، ومع أنه في عواد واجد ما ولا واحد منهم صار فيه مشكلة يعني. فاستثنيت موضوع المناخ، استثنيت موضوع الأوتار لأني على طول أحط برمدلوت كربون، القياسات الخاصة لعلي الجمالي، فهي موجودة على طول على أعواد التركية يعني. يعني كل هذه الأمور لما استثنيتها قلت ما في إلا حل واحد، هو ارتفاع الدعسة البسيط. هذا هو اللي مسوي لي المشكلة. أنا ما يأس صراحة لأني أحب العود، بس قلت بحط اللي أحطه عادي لما أصلحه يعني. فتوقعت أنا أن أكيد يعني كنت أنا أتناقش مع علي بعد صديقي على هالموضوع، قال لي الدعسة هذه ممتازة، ما في لطش ولا شيء، هذه مثالية يعني. قلت له لا، مو صوتها هذا. فأخذت العود ووديته، نزلت دعسته وركب لي نفس الأوتار. فنزلت فيديو أنا قلت أحس صوت العود كأنه غرقان في ماء يعني لسه كنت محبط إن لسه المشكلة ما انحلت يعني، مع إنه نزلها كويس وصرت أرفع من هني. تمام. كنت أرفع من هني عشان لا يطز شوي لأن كان نزلها بزيادة، فما في طزة يعني. قلت أملي الوحيد أغير الأوتار وأشوف، لأن أكيد من الشد والهذا ممكن إنه يعني أثر الموضوع. فبسمعكم صوته الحين بعد ما سويت له التنزيل. طبعا أنا لما نزلت الفيديو هذا أنا كنت ترى فيني شك إن العود فيه بلع والله، بس أنا كتبت الأوتار وأنا في داخلي شكل العود. بسمعكم صوت الحين عشان تسمعوا. هذا الصوت بعد تركيب الأوتار، بس إحنا أوريدي نزلنا الدعسة يعني، عشان تقارنوا بسرعة ترجعوا للسنابات. احنا كيف ممكن ننزل الدوسة؟ طبعا الدوسة فيها تنزيل عن طريق شيئين. اذا صانع محترم يسوي لك مجال،
يعني يسوي لك المسطرة فيها مجال ان انت تحف مستقبلا لو ارتفعت. يعني من هذه الجهة طريقة الحف يحفوا بس 5 سم الأولى مثلا، وبعدين ينزل الأنف شوي. أنا تكلمت عنها قبل. أو الطريقة الثانية اللي هي الذبح، إنهم يقصوا من هنا، وطبعا يا اما يسوي لك خط مشوه للعود او يغير المسطره. طبعا انا الختمه موجوده ما في خط عندي، فاحنا سوينا الطريقه الاولى الارخص اصلا. تمام، لان عندي مجال. ورجع تمام، غيرت بس الاوتار، رجعت ركبت توليفه علي الجمالي اللي هي اوتار البيراميد لوت القياسات تبعها، فرجع العود زي ما كان. لسه الحين طبعا سوالي الدعسة نازلة مرة، فأنا أرفع من هني. ومثلا لو بعدين مستقبلا احتجت يعني أنزل، خلاص أخليها طبيعية أو أرجع أنزلها. يعني أنت ترفعها إذا هي نازلة، ولما خلاص يعني تصير الدوسة ثابتة أو ترتفع شوي تقدر تنزل من هني. أو هذه الشغلة يسووها الصناع، يعني الصانع مثلا اندر يصل لك عود يطز من كل مكان. العود ممكن ثاني يوم تروح تبيعه طزة، ما في رخامة طبعا عشان الدعسة نازلة، بس يقول لك اصبر عليه. فبعد فترة أنا عندي واحد 2013، يعني 11 سنة، للحين دوسته أحلى من هذا. ليش؟ لأنه يعلم الزبون، يقول له اصبر ترى الدعسة طايحة سويها عشان خلاص ما تحتاج تسوي له شيء مستقبلا. فهذا 11 سنة زي ما هو. هذا لأنه هو يسوي لك إياها بيرفكت، ما يبغى يطلع طزات لازم أنتو يعني تقول للصانع عادي ترى سوي دعسة نازلة واجد، بحيث أنه بعد فترة يعني تاخذ حطتها المناسبة وخلاص. ولكن حتى لو صار هذا الشيء ترى ما يضر، عادي. شغلة ثانية يا جماعة، أنا كنت في الرياض، مسكوني ناس يقول لي كيف انت عودك ارتفعت دعسته ورايح لي ورشة فاروق وتصور تقول هذا ما يرتفع مستحيل وما ادري ايش. بصناعة الأعواد لما نحكي احنا ببريميوم عود، يعني عود فئة عالية. حلو. ليش العود مثلا بيحكوا عنه غالي؟ أنا برأيي مش غالي، العود لأنه زي الشك بالجيبة، وقت ما بدك بتكيشه. صحيح. والعود طال عمرك يعني بيعيش أكثر مني ومنك، لأنه احنا عاملينه بطريقة مثلا ما بيقوس العود. يعني مثلا بدي أفرجيك شغلة هون، مثلا هذا عود أنا مثلا هلا كنت بدي أركب وجهه، شايفين منطقة الوردة؟ حلو. بعدين في عندنا خابور بفوت لجوا، صح؟ احنا بنعمل الخابور زي الدوف تيل بسموه، هو يعني زي ديل البجعة مثلا، عرفت كيف؟ حلو. بفوت بالعكس، عكس الاتجاه تبع شو اسمه، شايفين هيك زي شكل معيني هون، بفوت لجوا. وبعد ما نخلص هذا الحكي بنفتح 2 شانلز هون، قنالين، بنحط فيهم هذا الخط الاسود، هو عباره عن كربون فايبر، يعطي صلابة. مستحيل يتغير. الكربون فايبر من مميزاته انه لا ينحني ولكن ينكسر دوسته ابدا، يعني جارانتي ما يرتفع. جارانتي 100%. قلت لهم اي عود مهما كانت يعني التقنيات اللي يستخدمها عشان ما ترتفع الدعسة مستقبلا، وانا ما شفت ولا عود فاروق مرتفعة دعسته، يعني هذا ارتفاع بعد الصناعة طبيعي اي عود، ولكن تقويس، يعني مقوس العود، يعني تلمس هني هزيل يتحرك معه. ما شفت هو يحط فايبر 2، وانا صورتها عشان الصناع ياخذوا الفكرة او يستفيدوا منها. فهم يقولوا لك ليش انت تقول كلام والكلام هذا مو صحيح، يعني انت قاعد تقول انه ما ترتفع، والحين عودك تقول ارتفعت دوسة بودي. فهي الفكرة ان اي عود بترتفع، بما انه مسوي لك ارتفاع بيرفكت في البداية. يعني مثلا اعواد عيسى مسويها حطة معينة وهي صناعة قديمة، فلما جيت له شفتهم مرتفعين، قلت له انزلهم، انا باجي اسطنبول يعني، بس نزلهم قبل لا اجي لانه ياخذ وقت. فنزل لي اياهم الارتفاع المناسب. الحين مستحيل يرتفعوا، يعني ليش؟ لان العود مصنوع من فترة طويلة وعلى اوتار مشدود وكذا، فخلاص تاخذه ثابت ومرتاح ومطمن. هذا بالنسبة لتنزيل الدعسة. وهذه مشكلة ترى ممكن ما تلاحظوها، يعني لأن عادة تكون ارتفاع بسيط، مو ارتفاع اللي يكتم مع العافق، لا يعني تحس العود اوكي ينعزف كل شيء، بس مو عودك اللي انت تعرفها. فحط في بالك هذا الموضوع، لأنه يعني وارد جدا
عادي يصير بالهبل. وهذا شيء طبيعي ترى، مو شيء يعني يدل على ان الصانع مو اوكي، لا عادي النعود زي هذا ب 2000 وشوي تروح تحاول تنزل دعسته. ترى عبد العال شوف حاط لك مجال، طلع شفت الجزء الغامق، حاط لك مجال ان انت تحف، ترى فيها مجال. وانا ارتفاع الدعسه شوفوا عندي ما تغير هاد سنتين، يقول لك انه ترتفع يطز ما ادري ايش، كله كلام فضي. وللاسف اهم الصناع هم اللي يطلع عليهم هذا الكلام، فانت بعد عقلك في راسك وتعرف. يعطيكم العافيه ونشوفكم في فيديو قادم. سلام.